الخير حيا لا يزال إن في الدنيا سلاما وظلالا. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آل محمد وصحبه أجمعين. أما بعد أيها المسلمون، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كما تعلمون أن التوقيت نحن في شهر كريم، شهر رمضان المبارك، يتكبر الله تبارك وتعالى وستلا يبزو بركاوة هذا الرقبة ورلاين يعلنو إهين رمضان مسؤومون الله تبارك وتعالى بنيالا قديتا درقوال. صوم رمضان قديتا كتترقبات شوانو ألمو الله تبارك وتعالى لنفراونا. إيه رمضان عند تمرتبيت لنما ربتنا أول صف يلمدن، أول صف عندنا لمد قرآن مقرات، عندنا لمامد صوم، عندنا لمامد كهرام مراك واجب مسرات، عندنا لمامد بعدك علي الله المفرح تبالو نجر عندنا جناز أفنا. الله تبارك وتعالى إهن حكمة سناجر منالا يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. نانت أمنا تسوج هوي صوم بنانت لا قديتا تدرقوال، كنانت بفيت بنبرو هزبوش لاي قديتا واجب عندهنا هلا بنانتم لاي واجب هنوال لعلكم تتقون. لمن دنو الله اللي تفروزن لعل من الله ومن رسوله صلى الله عليه وسلم محققة إلى العلماء. لعلك تبالك الله كونا كنبياتنا عليه الصلاة والسلام كونا حقا ومارنا تقوى تغنيال لاجو، تقوى يغنيال بصوم. لذلك رسول عليه الصلاة والسلام صوم سميت اندميقتا فعليك بالصوم. يا وطاتوچن كاناغرو بحالا يا معشر الشباب من استطاع منكم البعث فليتزوج فإنه أغض للبصر وأحسن للفرج ومن لم يستطع فعليه بالصوم فإن له جاء. وطاتوچن አግቡ ካሉ በኋላ ትዳር ፋይዳውን ከተናገሩ በኋላ ትዳር ጣጣ ማይችል ሰው ይጾም፣ እሱ መድኃኒት ነው አሉ ረሱል አለይሂ ሰላቱ ወሰላም። ተቅዋን ያመጣል ነው፣ ስሜትን ይገታል ነው። الشاهد بارك الله فيكم لعلكم تتقون ተቅዋ እንድታገኙ ነው፣ ከሐራም እንድትርቁ ነው። አላህ ምን ማለት ነው ተቅዋ ብሎ ማለት? ما هي تقوى؟ تقوى لعلكم تتقون واتقون إلى الله تعالى واتقوا الله إلى الله تبارك وتعالى. من معنى تقوى بلو مالت؟ علي بن أبي طالب أمير المؤمنين من بلو فسروا تقوى بلو مالت هو الخوف من الجليل كرب العالمين مفراتنا، والعمل بالتنزيل بوردوا بقرآن مسرات ودحيوت مامتات قرآنا، ورضا بالقليل الله بكفاف لو بتنشو نظر موددي الله رزق، الاستعداد ليوم الرحيل لجزو كان مزجاجت لقبر مزجاجت لصراط مزجاجت لله تبارك وتعالى في تقوم لمن تيقطياكي مزجاجت سنك مياز هي تقوى يبالا. لذان الله تبارك وتعالى وتزودوا فإن خير الزاد التقوى واتقون يا أولي الألباب. تسنقوا لله تبارك وتعالى سنك يازو تلقوا سنك اللهم مفراتنا فروني لله تبارك وتعالى. تقوى من بالو دمو ابن مسعود رضي الله تعالى عنه تعلقوا صحابة مولى فسرة اتقوا الله حق تقاته تقبيونهن فراتشا فرا يميلون قرآن عنك سيابرارا أن يطاع فلا يؤسى إيش للتلونه لله للتدرنه لا تامسونه تقوى مرض، وأن يشكر فلا يكفر للتامسقنونه لوالولته هلو فلا يكفر لا تكدونه، وأن يذكر للتاستوسونه هل الله فلا ينسى لا ترسون الله تبارك وتعالى. ولا تكونوا كالذين نسوا الله فأنساهم أنفسهم أولئك هم الفاسقون. لا تنوا الله كرسوا سوج الله راساتشو ناس راساتشو لآخرا لا يزقاجو نسوا فاسقوا جناتشو على الله تبارك وتعالى. لين أبو هريرة تعلق صحابة عبد الرحمن بن صخر تقوى تضيق تقوى بلومات مارنا من على هل أخذت طريقا ذا شوك؟ شو هم ما يونا من قليل تاك لا ولا تياكو؟ قال نعم أو
فما كيف صنعت اندي سراح شو ما بوتا ستير قال اذا رايت الشوك شوك ساي عدلت عنه ازورالو كشوكو او جاوزت او قصرت عنه وي ارمجاين اساترالو وي اسرزمالو شوكو لا مرقت قال ذاك التقوى ማለት ይሄ ነው حرامን ከሐራም ልትሸሽ ከሐራም ርትርቅ ይሄን የአቡ ሁረይራ ረዲየላሁ ተዓላ አን ትርጉም ይዞ ابن المعتز የሚባል ዓሊም ግጥም ገጠመ خلي الذنوب صغيرها وكبيرها فهو التقى واصنع كماش فوق الأرض الشوكة يحذر ما يرى لا تحكرن صغيرة إن الجبال من الحصى خلي الذنوب وانجل راك على تو وانجل صغيرها وكبيرها تلقان تنشوان فهو التقى الله مفرد بلو ما دينه الله نغر له بلو ببلاس من ناقر አይደለም ወንጀል መራቅ ነው ተቅዋ ብሎ ማለት ወስና መስራት ያለበት ከማሽን فوق الارض ሾክ ያለበት ሞታ ላይ እንደሚሄድ ሰው በጥንቃቄ يحذر ما يرى ከሚመለከተው ሾክ ተጠንቅቆ ይሄዳል لا تحقرن صغيرة እቺ ትንሽ ወንጀል ነች አትበል ان الجبال من الحصى ይሄ ትላልቅ ተራራዎች ጅባል ራሲያ ያላቸው አላህ ከተራራ ከትናንሽ ተከከን ከተጠራው የተሰሩት ስለዚህ ኢብኑ ረጀብ ተቅሶታል ይሄ ማለት ነው نعم ሌላኛው طلق ابن حبيب የሚባል ታላቅ ታቢዒ አለ እሱ ደግሞ ተቅዋ የሚለውን ነገር ሲተረጉመው ምን አለ تقوى الله مفرد ብሎ ማለት أن تعمل بطاعة الله يا الله امتزاز لتفصم ነው على نور من الله بالله بهونو برهان بمعنى بدليل مارن ومرجع أوكه الله عز وجل بله مسرات ترجو ثواب الله من دون دمو احتساب أدرج كجله وأن تترك معصية الله ما مسمتونه على نور من الله بمرجع لا هنا ببرهان لا هنا تخاف عقاب الله يا الله انك فرتمتونه ايه تقوى بالوقت هنا بتقلو بنينا በጀሃነም መሐከል ግርዶሽ ማበየት ተቅዋ ይላሉ ለሙስሊሞች አንድ ሰው ደግሞ ተቅዋ አንዱ የረመዳን ውጤት ነው የረመዳን ثمار ነው አንድ ሰው ጾሞ አላህ መፍራት አለበት ለዛኑ ረሱል አለይሂ ሰላቱ ወሰለም አንድ ሰው በሚጾምበት ሰዓት اذا يوم يصوم احدكم فلا يرفث ولا يفسق ولا يسخب وان ساب احد فليقل اني مرء صائم اني ጾመኛ ነኝ ይበል حرام ነገር እንዳይናገር አሉ لذلك الرسول في الحديث من لم يدع قول الزور والجهل والعمل به فليس لله حاجة في أن يدع طعامه وشرابه حرام نقر وشتي يالتوسو تقوى يالتلابسو ما برابه ومتباته الله يمي أغنيو فايدة إلا الله دمو أدرابه الوال إيه تقوى بتيازة الله من هذا ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم كنا أنت في كتابة تصويتهم أدرابنا وإياكم إن أنت ما درى لنا وبلنال أن اتقوا الله أن ينفرون بمالت الرسول عليه الصلاة والسلام صحابوچن حج لا يسبسبوا ودمتوشي كذاب لا يهون صحابوچن أوصيكم بتقوى الله والسمع والطاعة أدرابياتشو الله اللهم مفرات يتنبوتا اتق الله حيثما كنت أرسل ذا صحابة يتنبوتا كرمت بقى ماتا مشت ብቻን ብትሆን ሶጋ ብትሆን አላህን ፍሩ ደራቸው አደራብያቸው አለ ረሱል አለይሂ ሰላቱ ወሰለም حتى አንዱ መጥቶ አውሲኒ ካላቸው ረሱል አለይሂ ሰላቱ ኡሲክ بتقوى الله ይሉታል حتى جيش وتادر إذا أمر أميرا على سرية والجيش وصاه في نفسه وبخاصته وبمن معه بتقوى الله رسول عليه الصلاة والسلام وتادر سيشن راسو أدراك منوت عنده الله نفرو عند سو الله انكفر ብዙ ጥቅሞች አሉ በዱንያም በአኺራ የሚያገኛቸው አንደኛው ትልቁ ፋይዳ የአላህን ውዴታ ይጎናጸፋል አላህ ይወዳል ሙተቆችን ያከብራቸዋል ዱንያም አኺራ ኢነላህ ዩሂቡል ሙተቂን አላህ ይወዳል አላህን የሚፈሩ ሰዎችን እንደገና ስራቸውን ይቀበላል ኢነማ የተቀበሉላሁ ሚነል ሙተቂን ስራቸውን የሚወድላቸው አላህን ከሚፈሩት ነው الله تبارك وتعالى نعم كجببت ጭንቅ መከራ الله ያወጣቸዋል ይረዝቃቸዋል ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب الله يفرع ከገባበት ቀዳዳ መውጫ በጅለታል ካላስብበት الله ይረዝቀዋል نعم
ወንጀሉንም ያብስለታል إن تتقوا الله يجعل لكم فرقانا ويكفر عنكم سيئاتكم ويغفر لكم الله كفراتشو الله تبارك وتعالى وانجلاتشو لسرزال الله يبراتشوال نعم تمرتم يستمراتشوال واتقوا الله ويعلمكم الله انفروا الله يستمراتشوال علم نافع تلك أجر راسه يغنيال ومن يتق الله يكفر عنه سيئاته ويعظم له أجرا دموزو تلك نو الله لم يفراسه وانجلو يتبسل دموزم تلك نو نعم الله تبارك وتعالى حتى ككافر كتلاج يطبقوال وإن تصبروا وتتقوا لا يضركم كيدهم شيئا صبر كارغاچو الله كفراتو يطلعت سيرا أي قداتشو من الله تبارك وتعالى جنة أطراتشوال إن المتقين في جنات وعيون إنذا متقوش من جعل بذين استقبالو كجهنم نزع يا رجاتشوال ثم ننجي الذين اتقوا ونذر الظالمين فيها جثيا كذا نزع ناوتعلن كجهنم كصراط الله يفروتن እነዚያ ግን በዳዮች ተንበርክከው ይወርዳሉ ጀሃነም نعم አንድ ሙስሊም አላህን ሊፈራ ይገባል በዱንያም በአኺራ ነገ ጅዋር ረብ العالمين ከአላህ ጎረቤት ራሱ አላህ ያረጋዋል ان المتقين في جنات ونهر في مقعد صدق عند مليك مقتدر እነዛ ተቅዋ ያላቸው አላህ የዛቸው የሚሰሩት አላህ ከከለከሉት የሚራቁት በረመዳናቸው ላይ ትክክለኛ ጾም ጾሞ ተቅዋን የተላበሱ ሰዎች في جنات ونهر ጀነት ውስጥ ወንዝ ያለበት የምን ወንዝ የማር ወንዝ የወተት ወንዝ የውሃ ወንዝ የኸምር ወንዝ አይን አይቶማክ ጆሮ ሰምቶማክ ልብ ብሎማክ በሰው ልጅ አእምሮ ላይ في مقعد الصدق بتككلنيا بأونة مقامة عليه عند مليك مقتدر نبوز زند شاي هنا الله قربت هنا الله تبارك وتعالى سراتشون كتقبلاتشو تقوان كستاتشو بارج الله تبارك وتعالى يدرقن ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وبالله التوفيق